ماما جيتي ولا غير بزاف، خليتي لي كاع شغل تاع الدار ورحتي، بزاف عليا والله. واش بيكي هكا؟ فتشي. شكون هادو ماما؟ هادو la police، ما تخافيش. واش كاين خويا؟ خير ان شاء الله. انا نخدموا في خدمة. ماما واش كاين؟ ما كاين والو، ما تخافيش. سباتي كي نعيط لخالد. يا ماما خليني نعيط لخالد ويفريها لنا. خليني خليني. لا لا، ما تعيطيش، ما تعيطيش لخالد. علاش جاوك الدار بمعنى؟ شوف. سكتي ماما، درتي والو. سكتي. عينيك. مستها هذه؟ Non. ماشي تاعنا هادي يا خويا. تاع من هذه؟ ماشي تاعي، عمري ما شفتو. انا نهضر معاك. والله ماشي تاعي. تاع من هذه؟ والله ما تاعي، عمري ما شفتو، اول مرة نشوفه. نبيلة، نبيلة، شكون انت؟ واش راك دير هنا؟ نبيلة، نبيلة. مفيش. نبيلة، واش كاين؟ واش صرا؟ الشرطة معك. نعم، واش هذا؟ ماشي تاعنا هذا. ماشي تاعنا، والله ما تاعنا. جبتو معايا بركة ما تمهبل عليا. فهموني واش راه صاري. هذه المرأة تاعك؟ مرتي هي. هاي متهمة بجريمة قتل. تبعيني، سنة. بالعقل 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 بالعقل، مرتي ما دارت والو، مرتي ما دارت والو، مرتي ما دارت والو.